السيد وزير التربية السيد محمد حمدي. السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، السلام عليكم. طبعا يشرفني الوقوف أمام حضراتكم لنتباحث في الشأن المتعلق بوزارة التربية، خاصة على ضوء الظرف الاستثنائي الذي تمر به البلاد وما ينعكس عنه من انشغالات للعائلة التونسية فيما يتعلق بنهاية السنة الدراسية والامتحانات الوطنية. في هذا العرض الموجز، أولا ننطلق من أن وزارة التربية هي وزارة كما تعلمون وزارة استراتيجية ووزارة بين ظفرين ثقيلة في ملفاتها ومشمولاتها. يعني أخذ على سبيل المثال عدد التلاميذ تقريبا 2,300,000. كي ناخذ عدد الموظفين تقريبا قرابة 260,000 موظف، يعني تقريبا وزارة التربية أكبر مشغل في البلاد على الأقل في الوظيفة العمومية. عدد المؤسسات اللي عندنا طبعا باحتساب ديما التعليم العام والتعليم الخاص أكثر من 7,000 مؤسسة. طبعا يعني هالوزارة هذه تمس كل العائلات التونسية، وهالوزارة هذه يتعلق بها تكوين وتنشئة الأجيال القادمة، ولذلك اعتبرتها وزارة استراتيجية. طبعا احنا في وثيقة التعاقد الحكومي اللي هي البيان السياسي للحكومة كان نقطة إصلاح التعليم هي النقطة الثانية في المشاريع الوطنية الكبرى لمطروحة في وثيقة التعاقد. طبعا عملية إصلاح التعليم عملية ضخمة، عملية ملحة، عملية حيوية، عملية يتفق الجميع على أنها لم تعد تحتمل التأجيل من أجل استعادة الدور الريادي لمؤسستنا التربوية. لا يخفى على أي منكم أن المؤسسة التربوية لعبت دور أساسي مع دولة الاستقلال في الإدماج الوطني كمصعد اجتماعي في تلبية الحاجيات الاجتماعية إلى آخره. هذا الدور يبدو أنه اهترى وتآكل لاعتبارات عديدة متعلقة بالتحولات في العالم وبالتحولات في تونس. قلت هذا كان معناها البوصلة في حكومة الوضوح واستعادة الثقة. لكن طبعا كل وزير يباشر عنده استحقاقات عاجلة ما ينجمش معناها يتغاضى عليها ويمشي للاستراتيجي. الاستحقاقات العاجلة طبعا فضلا عن التعرف على الوزارة ومشاكلها وإداراتها وملفاتها، وزير التربية كي يجي في نصف العام ولا بعد نصف العام عنده زوج استحقاقات. الاستحقاق الأول هو الامتحانات الوطنية، والامتحانات الوطنية عملية تعبوية كبرى، عملية لوجستية، عملية تنظيمية، عملية بيداغوجية معقدة جدا. الناس تبدأ تخدم فيها من بداية السنة، يعني اللجان تخدم من بداية السنة. عندها زاد استحقاق آخر لا يقل أهمية وتبدأ تحضر للناس على بكري حتى هو وإن شاء الله تخلط، اللي هو العودة المدرسية، وهي أيضا عملية كما قلت تعبوية لوجستية وبيداغوجية وإدارية وهيكلية، وعندها برشا مشاكل معناها المتعلقة بالكتاب المدرسي، بالكراس، بنقل الأساتذة، بنقل المعلمين، بتوفير الموارد البشرية من إطار التربوي إلى آخره. هذه كانت ملفات الأولى المطروحة على مكتب الوزير الجديد. في الأثناء استجد الوضع الوبائي واستجدت يعني مشكلة الكورونا أو كوفيد 19 المستجد. طبعا الكورونا ما غيرتش معناها المستعجل، لكن دخلت عنا شيء من الإرباك فيما يتعلق ايش؟ ولا المستعجل ياسر هو إنهاء السنة الدراسية، كيف سننهيها، كيف سنؤمنها، وكيف سنؤمن الامتحانات الوطنية، وبعدها بقل حدة كيف سنؤمن العودة المدرسية القادمة. به وزارة التربية فيها مجموعة من اللجان التقنية انطلقت في الاشتغال منذ الأيام الأولى. عملنا خلية أزمة مركزية وتفرعت عليها خلايا جهوية، وعملنا لجان تقنية
بمشاركة الطرف الاجتماعي، لنحرص على مشاركته، لأننا نعتقد مبدئيا أن الشراكة واجب، ونعتقد أنك كي تشارك الناس معاك راهم يعاونوك، خاصة في وضع البلاد تتطلب فيه درجة عليا من الوحدة الوطنية. وأنا هني مش باش نشكركم رغم أنكم جديرين بالشكر، أنا اللي لاحظت في مجلس النواب المدة اللي فاتت ائتلافا حاكما ومعارضة، يعني من نجم كان يشرف في أن البلاد ماهيش في وضع تجاذبات أو في وضع خصومات، احنا في وضع استثنائي يتطلب منا تعبئة الرأي العام وتعبئة كل مواردنا الوطنية في مجابهة الوباء هذا. لذلك قلت عملنا لجان تقنية وحضرنا وشاركنا معنا الطرف الاجتماعي لتدارس السيناريوهات ووضع الاستعدادات. طبعا في تدارس السيناريوهات ووضع الاستعدادات عندنا مجموعة من المعايير، كان السيد الرئيس يتحدث في البعض منها. احنا المعايير اولا هي الحفاظ على صحة التلامذة كجزء من الحفاظ على الصحة العامة. احنا بالنسبة لنا احنا المهم وليداتنا وعائلاتنا ترجع لباس بإذن الله، بعدها ديما ثم حلول، ما ثماش حاجة ما عندهاش حل. راس مالنا هو البشر. تعرفوا انتم معناها العدد اللي عندنا برشا، قلت لكم 2,300,000 تلميذ، قرابة 260 ولا 250,000 موظف. فاحنا اوكد الحاجيات هو ان نامنوا ان ما يكونش التجمع البشري الكبير هذا لا قدر الله سبب في انتشار عدوى او هو يصاب بالعدوى. وهكا علاش مثلا بادرنا على بكري باقتراح حتى تقديم العطله كاجراء تحوطي او اجراء توقي. المعيار الثاني هو تامين التعلمات والحفاظ على قيمه الاختبارات ومصداقيتها. يعني انا قلتها ونعاود نكررها قدام مجلسكم، ثماش حاجه اسمها سنه بيضاء باذن الله، ما ثماش باذن الله الغاء الامتحانات الوطنيه، ما ثماش. في كل الحالات ان شاء الله باذن الله تنفرج وتزول هالشده وبنرجعوا نامنوا امتحاناتنا الوطنيه ونامنوا انتهاء السنه الدراسيه وفق معايير معقوله تحافظ على جديه العمليه التربويه، تحافظ على تسلسل المكتسبات والتحصيل المعرفي، وتحافظ ايضا على معيار اساسي وهو العدل وتكافؤ الفرص. هك علاش حتى وقت اللي حرصنا وزاره التربيه حرصت رغم احيانا قله الامكانيات ورغم تخلفنا كبلد في بعض مجالات كما التعليم عن بعد، وقت اللي حرصت وزاره التربيه على ان رغم الحجر الصحي تلقى وسائط واليات لابقاء الصله بين المتعلمين والدرس، راعت معيار العداله وتكافؤ الفرص. اولا التعليم عن بعد قلنا ليس بديل على الدرس الحضوري، وانما هو دروس مرافقه واسناد ودعم. ثانيا قلنا احنا التعليم عن بعد لا عندنا البنيه التشريعيه، ما عندناش نص تشريعي ينظمه، ولا عندنا حتى البنيه اللوجستيه، ما عندناش تغطيه مثلا تشمل كامل البلاد بالانترنت، او حتى كان عندك تغطيه عندك مناطق السعه فيها مش عاليه دي بي، والا عندك تغطيه والوليدات ما عندهمش الادوات للنفاذ. اذا عندنا احنا منصات افتراضيه، وزاره التربيه اعادت تحميلها بمضامين ومحامل بيداغوجيه وهي انطلقت يوم امس. وايضا توجهنا الى التعليم المتلفز، وبالشراكه والتعاون مع التلفزه الوطنيه نعلن اليوم عن انطلاق القناه التربويه اللي باش تكون باذن الله نواه اولى تقدم دروس دعم واسناد ومرافقه، لكننا نحرص على ان نمنحها شروط البقاء والاستدامه باش تولي ان شاء الله مستقبلا قناه تربويه. لكن كما قلت في هذه راي دروس دعم واسناد ومرافقه لابقاء صله المتعلم بالدرس، لكنها مش بديل على الدرس الحضوري. اذا باختصار شديد ولكي لا اطيل وربما ساعود للامر في الاسئله التفصيليه، باختصار شديد وزاره التربيه حريصه وجاهزه باذن الله، وطبعا بالاسناد الحكومي وبالاسناد الاجتماعي وباسناد الساده النواب وبكل الجهد الوطني. انا نعرف الناس كلها متحفزه حريصه وجاهزه بهذا الاسناد باذن الله على انجاح انهاء السنه الدراسيه وفق ضوابط معرفيه وبيداغوجيه وقيميه واضحه، وحريصه ايضا على انجاح الامتحانات الوطنيه
وأقصد البكالوريا أولا والتاسعة والسادسة ثانيا. ووزارة التربية أيضا حريصة وجاهزة بإذن الله على إنجاح العودة المدرسية القادمة. كل ما أقوله في النهاية أحد أساتذة الجامعة التونسية كتب مقالا طريفا بعنوان الكورونا أو عودة الإنسانية إلى بيتها. الإنسانية عادت إلى بيتها على وجه الحقيقة والمجاز. الحقيقة بما يعنيه الحجر الصحي، والمجاز بمعنى أن الإنسانية عادت للتفكير في الأساسيات، في الغذاء، في الصحة، في التعليم، يعني عادت إلى التفكير. أنا أعتقد أن التعليم والتربية من الأساسيات، وأن هذا المجال رغم كل الإكراهات والصعوبات المالية التي تعيشها البلاد لا يجب أن يخضع للمنطق المحاسبي. ما هيش حكاية كونتابيليتي في التعليم، ثم حاجيات حقيقية تحتاجها وزارة التربية في السنة القادمة من الانتدابات يجب أن تساعدونا عليها. راهو في نهاية الأمر التعليم صحيح ما هوش صناعة بمنطق المردودية المباشرة، لكن التعليم كما قال عبد الرحمن بن خلدون هو صناعة الصناعات. شكرا. بارك الله فيك سي محمد. ونمنح كل عضو حكومة لو سمحتم بين 15 و 20 دقيقة للتفاعل مع مختلف هذه المشاكل. وشكرا. إذن ستكون تباعا الأجوبة سيد وزير التربية أولا، يليه سيد وزير التعليم العالي والبحث العلمي، ثم نختم بالسيد وزير التشغيل والتكوين. تفضلوا السيد محمد الحامدي وزير التربية، تفضل. شكرا سيدة الرئيسة. شكرا للسادة النواب على التفاعل الإيجابي الواقع. أنا باش نوضح بعض حاجات. أولا أنا ما تحدثتش في تدخلي الموجز واللي حاولت يكون مكثف، ما تحدثتش على إصلاح التعليم. أنا قلت الحكومة كانت طارحة من الأولويات في المشاريع الوطنية الكبرى إصلاح التعليم. قلت لكن كل وزير عنده المستعجل، وانا المستعجل في وزاره التربيه قلت الامتحانات الوطنيه والعوده المدرسيه، ودخلت الكورونا. هذا اللي قلت انا تقريبا. به انا وقت اللي ما حكيتش على السيناريوهات مش خاطر ما ثماش سيناريوهات، ولا خاطر ما عندناش اجابات للاسئله اللي طرحوها الاصدقاء. اولا انا يطرح واحد سؤال يقول لي بيرجعوا تلامذه ولا لا، وقتاش يرجعوا؟ أنا مانيش في محل الرجم بالغيب، ثم تطورات لوضع وبائي. أنا مانيش مرجع التلامذة إذا هو مستمر، مش كل واضح هذا. وهذا ما نفتيش فيه وحدي، هذا فيه وزارة أخرى معايا وفيه حكومة، بل الحكومة التجأت إلى لجنة علمية فيها 15 من أهم الخبراء في الأوبئة والبيولوجيا والتعفن وغيرها باش نستانسوا برايهم. ماهيش لعبة على خاطر هذه. أنا كان جي عندي فيزيبيليتي في تطور الوضع الوبائي نقول لك يرجعوا ولا ما يرجعوش. أما أنا دوري شنو؟ دوري إني نستشرف، نقول إذا في الوقت الفلاني كيفاش نتصرف، إذا تعدى لي الأجال الفلاني كيفاش نتصرف. هذا موجود عند وزارة التربية، وأعلنا في وزارة التربية سوى الوزير ولا مصالح وزارة التربية اللي دخلوا في الإعلام، أعلنا على شيء منه، بل بدأنا في البعض منه. احنا راهو لعلم السادة النواب ألغينا الباكسبور خاطر حان اجلها ولازمنا نتصرفوا. وقتها تصرفنا. احنا نتريثوا كما قلت لاعتبار اولا الوضع الوبائي وهل سيمدد الحجر ام بنمشوا في اجراءات الرفع التدريجي للحجر او ما يسمى بالحجر الهادف، معناها سيبلي. هذا مش احنا نحددوه وحدنا. وعلى فكره لو ثم لجنه من الوزارات وفيها وزاره التربيه تشتغل الان على الموضوع هذا. دونك أنا ما نعطيش سيناريو بتفصيله، لأن ثم أكثر من سيناريو، ولأن ثم رأي الخبراء وثم قرار الحكومة وقرار سياسي. أنا أعطيت بعض السيناريوهات في الإعلام اعتبرت كأنها قرارات، وليت نتحفظ شوي. لكن كما قلت عندنا إجابات فعلا. تو احنا مثلا ها نعطي سيدي نقول الأرجح أن معنى السيناريو الأرجح أن إذا مشينا فتنا نهاية أفريل، وهذا باين تقريبا ماشيين نهاية أفريل، الأرجح عند وزارة التربية أنه تنهي السنة الدراسية بالنسبة للأقسام الاعتيادية. الأرجح عند وزارة التربية. ما قررش وحدي أنا، مازال عندي حكومة.
اما الارجع عند وزاره التربيه ان نمشوا في انهاء السنوات الاعتياديه باعتماد اليه احتساب معدل الثلاثيتين. ثم اليات تعديل واليات اسعاف، هكا ننظروا فيها تفاصيل تقنيه ونجم ننظروا فيها، عندنا فيها حلول وفق المعايير اللي قلتها ونعاود ناكد عليها. جديه العمليه التربويه وسلامتها ومصداقيتها، الانصاف، المعايير اللي ذكرتها معناها. دونك عندنا نركزوا، نولوا نركزوا وقتها على الامتحانات الوطنيه. الامتحانات الوطنيه انا نقول لكم الى حد الان ما عندناش خوف، وفي كل الحالات وقت اللي بنرجعوا. انا نحب نقول للساده النواب، راهو السنه الدراسيه هذه السنه ولله الحمد من اقل السنوات ارباكا، معناها ما خسرناش فيها برشا، صارت فيها برشا اضرابات دونك عمليا نحن تقدير خبرانا وبيداغوجينا محتاجين تقريبا 5 أسابيع في اقصى الحالات باش نستكملوا البرامج بالنسبه للاقسام المعنيه بالامتحانات الوطنيه، البكالوريا والتاسعه والسادسه. هذا وقت اللي بيرجعوا تلامذه بنعملوه باذن الله. معناها نجموا يرجعوا في التلامذه، مش عارف كما قلت راهي ترجيحات، ما نحبش تتحول الى قرارات، يفهم. نجموا يرجعوا تلامذه في شهر ماي مثلا، يقروا كل 4 ولا 5 أسابيع، ياخذوا نهيرات بريود ريفيزيون في اجال معقوله نسبيا. نجموا ننجزوا البكالوريا والتاسعه والسادسه. وعلاش نقول في الكلام هذا؟ لان هذا احنا في وزاره التربيه نعتبروه الاختيار الاقل مضره معنا. علاش الاقل مضره؟ خاطر كما كانوا يحكوا البعض منكم هو ترجع تنحي الحجر وربما تخاف من لا قدر الله موجه ثانيه. هي دول تحكي على يمكن فاق اخرى معناها. دونك انا عندي 2,300,000 ترجيحهم الكل ريسك كبير بالفعل، وحتى اللوجيستيك معناها واجراءات الوقايه والحمايه زعما قادرين عليها ولا مش قادرين. انا تقديري مش قادرين. دونك كي نرجع لكم انا بظفرين سامحوني في العباره، كي نرجع فقط ما يقدر يمكن مع 10% منهم معناها في نهايه الامر 260,000 ولا 270,000 باش يرجعوا. حتى امكانيه حمايتهم وامكانيه الوقايه اسهل. يعني قسم بكالوريا ينجم يتقسم القسمين، خاصه اذا عندي انا وقتها عندي الليسي فارغ، عندي الاعداديات فارغه، نجم نتصرف معناها. طبعا بتجيني في بعض التكاليف الماليه كما كان يحكي سي اسامه، بالفعل سواء في الساعات اللي بينضافوا الاساتذه اللي بيقري دوبل، او سواء في مراكز الاختبار من بعد ومراكز الاصلاح اللي بنتصرف باش نعمل تباعد اجتماعي وباش نعمل كذا. دونك هذا، لكن هذا كل عندنا تصوراتنا ونخدموا عليها، معناها اللجان تخدم عليها معناها. فقط كما قلت ما نقرر وحدنا، وثم المتغير هو الوضع الحاله. وقتاش تقرر رفع الحجر، ولا وقتاش تقرر انك دخلت في الرفع التدريجي، والتدريج معناها شكون تسبق على شكون. هذا كله احنا كي نقول راهو عندنا اجاباتنا وعندنا معالجاتنا لها وفق المعايير اللي ذكرتها. انا وقت اللي حكيت مثلا على التعليم عن بعد، انا والله بودي رانا في وضع معناها نتاع رقمنه حقيقيه، وبودي اللي فاقدينه تو راهو عملوه اللي قبلنا ما عملوهش لسبب او لاخر، مانيش باش لسبب او لاخر ما تعملتش حوايج كبيره. ثم حوايج تعملت بشكل استعراضي، عملنا بها شويه علاقات عامه وشويه تواصل، وفي العمق ما تعملتش حاجه كبيره. النصوص التشريعيه عندنا مش واضحه في مساله الدرس الحضوري، ثماش حتى القانون التوجيهي لا يكفي كمستند. باهي البعض يقول تو عندكم المراسيم، معقول نجموا نصرف، لكن عندي انا بنيه تحتيه لوجستيه وماديه مش متوفره وما تضمنش تكافؤ الفرص. الواقع وما تضمنش تكافؤ الفرص. انا لو يبقى لي تلميذ واحد يحتاج لي يقول لي راك تختبر فيا في حاجه انا لم اتمكن من النفاذ اليها، عندها علي حق. دونك لازم تكون واضحه. هكا علاش ما نجمش نعول عليه؟ دونك ما عليه احنا الجهد هذا لامرين. اولا لكي لا تنقطع الصله بين المتعلم والدرس، معنى نوع من التعاهد، خاطر هم عندهم مده في الديار واحنا عملنا جهد ومع ذلك وخرنا باش اطلقنا المنصات الافتراضيه محينه باش ما يفقدوش الصله بالدرس، ونوع من الدعم والحفاظ على المكتسبات، خاطر بيرجعوا من بعد يقروا هو كرام من بعد الباك
والتاسعة والسادسة راهم باش يرجعوا يكملوا البرنامج باش يكون واضح، وراو الامتحانات ستجرى على البرنامج لن نجتزئ منه. لأن زاد حاجة أخرى، تو برشا ناس مش فاهمتها الوضعية، يقول لك علاش ما تصرفش في البرنامج. احنا تعرفوا من الإدارات العامة اللي تعمل عندنا، والسيد مدير عام موجود معايا، من الإدارات العامة اللي ما مسينا فيها حتى شيء في الحجر الصحي، تعمل بكامل طاقمها. طبعا هي تعاني حتى هي في مشكلة قلة الموارد البشرية كما نعانوا في مجالات أخرى، هي إدارة الامتحانات. خطر الامتحانات عندنا عملية معقدة ومسارها طويل، تبتدأ من بداية السنة. أي شومباردمون تدخل عليها ينجم يكلفك 4 شهور. هذه حاجة. ثاني حاجة، احنا في الأقسام النهائية في البكالوريا على سبيل المثال الأساتذة ما يتبعوش البرنامج خطيا بشكل ما تنجمش تحدد نقطة واضحة تقول هاي وين انتهوا الأساتذة ونكمل. اللي عامل الشابيتر الأول الآخر عامل الثالث. هذه نقطة. والنقطة الثالثة هي مسألة مصداقية الامتحان الوطني. هذه بكالوريا، راهو بكالوريا لا تقييم على العام هكا فقط، بل تقييم على المسار اللي تلقاه من، خاصة واحنا ما عندناش محطات تقييمية صارمة، حتى السيزيام اختيارية والنافيام اختيارية. دونك الاعتبارات هذه مركزين احنا على الابقاء على الامتحانات الوطنية، وسننجزها باذن الله بالاحتياطات اللي تحكوا فيها. وكما قلت راهو اداراتنا تخدم، رانا مش مرتاحين في بناء التصورات وفي الاستعداد. لكن كما قلت انا مانيش في موقع اني نصرح، لاني مش وحدي نقرر، وثم حاجه ثم متغيرات مش في يدي التحكم فيها. دونك علاش انا كي قلت اكثر من مره راهو نطمنوا التوانسه، راهو مش نبيع في الوهم، راهو ولا مش انشاء، راهو فعلا احنا هذه الخدمه، تو الخدمه هي هذه، كيف ننهي سنه دراسيه نأمنوها بمعايير العمليه التعليميه المعروفه، وكيفاش ننهي امتحاناتنا الوطنيه. وطبعا قبلها وقبل كل شيء حفاظ على سلامه وصحه ابنائنا. بالنسبه اللي يحكي على الفجوه في البرامج، زاد كيف من التصورات اللي عندنا في وزاره التربيه، ان اذا انهينا السنوات الاعتياديه، وهذا الارجح نقول، وهذا الارجح، اذا انهيناها فسنخصص بدايه السنه الدراسيه القادمه لاستكمال ما نقص من البرنامج. لدرجه الناس تعمل في تصورات كيف نبقي على نفس الاقسام مثلا، وكيف نعالج حالات المعنيه بالتوجيه، هذا كل قاعدين يشتغلوا عليه معناها. لكن كما قلت اولا معناها الوضعيه فيها جانب ما يمكن تسميته رمال متحركه، فيها جانب يتعلق بوزارات اخرى كما الساده وزاره التعليم العالي، وزاره التكوين والتشغيل، وثم ما يتعلق بالحكومه ككل والاستئناس بالراي العلمي الى اخره. لكن فعلا احنا عندنا اجاباتنا، وانا اعتقد انها اجابات واقعيه، ماهيش الامثل راهو، خاطر احنا في وضع استثنائي مانيش راضي عليها 100% اكيد، لكن كم في وضع استثنائي تحافظ على الحد الادنى من سلامه العمليه التربويه، وتحافظ على مصداقيه اختباراتنا وتقييمنا. هذا بالنسبه لوضع الامتحانات عموما ونهايه السنه الدراسيه. بالنسبه الملف اللي يسموه البعض ملف اجتماعي، بالنسبه للاساتذه النواب والمعلمين النواب، والله انا عندي احصاءات مانيش باش نتعبكم بها الاحصاءات. انا نقول باختصار، انا موقفي من الوضعيه هذه مانيش تو باش نعمل خطاب ولا بندخل في اتهام اللي قبلي ولا بنعمل مزايدات. انا الوضعيات هذه نعتبرها المفروض ما كانتش لا في وزاره التربيه ولا في غيرها. انا نفهم ان كيف وزاره عندها حاجيات حقيقيه وعندها شغورات قاره تنتدب ناس هذا ايش نفهم، مش على خاطر نتحايلوا على اللفامين ولا نولوا نتحايلوا على ارواحنا. لنفهم ان عندك تو قبل عندنا صيغه معلومه نسموها النيابات العرضيه. يصير واحد يغيب لك، امراه جابت واحد مرض بتاع شهرين ثلاثه، نيابه عرضيه عادي، ماكش باش تنتدب لها واحد، الواقع ماكش باش تنتدب لها واحد. اما تو عندك مواطن شغل قاره انت باش تضغط على كتله الاجور وكتله الانتدابات تلتجا للسياق هذا. انا بصراحه شو نقول لكم، تحب نقول لكم موقفي معناها انا وضعي هذه نعتبرها غير مقبوله. لكن هذه وضع مانيش بنزايد على اللي قبلي، نجم نفهم شنو هي الوضعيه اللي
اما اني قناعتي ان هذا وضعيه مش مقبول، ومش هيك تحافظ على جوده التعليم يا سيدي. باختصار انا هو اللي يهمني، مش هيك تحافظ على جوده التعليم. لكن انا نلقى حاله قدامي، وطبعا انا وعدت الناس هذا وسفري، انا وعدت الناس هذا باش يخلصوا وقتها في اسبوع، وانا كنت صادق ومش صادق في نفس الوقت. كنت صادق لان الاعتمادات من جهه وزاره التربيه سيء، ومخطط المصاريف وكذا سيء. ما كنتش على درايه الواقع بالتعقيدات الاداريه اللي تتطلبها المساله، في علاقه بامانه المصاريف، في علاقه بالبنك المركزي، في علاقه بالمركز الوطني للاعلاميه. تعطلت وتخلى علينا الحجر، المهم انا نقول باختصار، هم جزء كبير منهم خلص، جزء كبير. أنا مثلا نعطيك مثال، عندي مجموع المتعاقدين 16000 وش 16293 اللي خلص منهم توا 12700 و500 عفوا و72، اللي بقوا 3721 باش يخلصوا في شهر افريل. هذه الارقام اللي عندي سي منير، سي نبيل. هذه الارقام اللي عندي ونسمعك ونثبت. ها 12000 ها يتقاضوا هم يتقاضوا. يعطيك الصحة، هم بعد الخصم وبعد الأداءات تبقى لهم 600 وش هم أي 609. يعطيك الصحة، هو معناها الصافي 609 والخام في بالي 750 هكاك. المهم هي باختصار انا اللي نقول لكم عليه في الوضعيات هذه كل اللي بقي منهم باذن الله يخلص نهايه افريل او في اقصى الحالات بدايه ماي. وخلينا نسكروها الملف هذا، خلينا نسكروه على الاقل في الناحيه هذه. راه نحكي باهي. نجاوب بالنسبه للعقود. الايقاف اللي تم لمسؤولين عليه احنا، ايقاف السنه الدراسيه ما يوقف لهمش عقود، اما هي العقود بطبيعتها لجوان تقريبا. دونك معناها النهارات هذا ماناش باش نقصوهم، باش نخلصوهم فيهم. باهي. فيما يخص الاجازه التطبيقيه لعلوم التربيه، الاجازه التطبيقيه لعلوم التربيه زاد كيف هي وضعيه سابقه. انا قلت اكثر من مره، انا الوليدات هذا اللي يقروا باش يقروا معناها في معاهد، في قروا تكونوا في شعبه علوم تربيه، معناها تكونوا باش يخرجوا اساتذه تعليم ابتدائي، معناها هذا مؤهلين لرفع نوعيه التعليم. مفروض انا هذا قلتها بوضوح، المفروض هذا ندافعوا عليهم حتى بمعيار بيداغوجي باعتبارهم جزء من اصلاح التعليم. اي جزء من اصلاح التعليم. باهي انا نلقى وضع سابق. هما الجماعه هذا بدوا في سبتمبر، و هما وقت اللي بدوا 2472، وبعد انسحبوا منهم تقريبا 101 وبقوا 2371 باشروا في بدايه السنه الدراسيه. واصلوا التدريس لفترات متقطعه، وقت اللي اتضح ان الصفه مش واضحه لفترات متقطعه، ورفضوا امضاء العقود. ما حبوش يمضوا عقود لانهم هم قال لك احنا الاصل والضمني وحتى الصريح اللي صرحت به الناس انهم سينتدبون. ما وقعش انتدابهم. ووزاره التربيه تحمل وزير التربيه السابق ان ياخذهم بالصيغه هيك، اللي فيها شجاعه هي من جهه ان اخذاهم، لكن فيها زاد ان خلى وضعيه قانونيا، وضعيه ماليا واداريا مشكله فيها. انا باختصار شديد، انا في اعتقادي الناس هذا لازم يقع انتدابهم، هذا راي، وراه دفعت لي داخل الحكومه على الاقل في الفترات اللي واتت فيها فرصه للنقاش. لان لا اخفيكم اخواني، انا اول مراسله بعثها الوظيفه العموميه ورئاسه الحكومه هي الوضعيه هذه بالمصادفه. اول مراسله هي هذه. بعدها دخلت علينا كورونا، ولا عملنا مجلس وزراء باش تولها بالموضوع هذا. بالفعل معنا كل مجالس الوزراء اللي عملناها مضيقه ولا موسعه، معنا مجلس وزراء كانت حول كورونا وكيفيه معالجتها وتداعيات. معناتها دخلنا في دونك انا على قناعه بان يجب انتداب هؤلاء وتسويه وضعيتهم. انا نمشي اكثر من هذا، قلت في انتظار الانتداب وتسويه الوضعيه هذا اللي نجم يتعطل، بديت نبحث على امكانيات في كيفيه خلاصهم على الاقل في اللي يقروه
ما قروش برشا هم راهم الواقع، هم تغشوا مني هالمده، قالوا السيد الوزير قال ما قروش خلاص وإحنا قرينا وكذا. فيهم شكون قرر شوي، فيهم تحسيروا، مش هذا المشكل. قلت احنا نبحثوا على صيغه على الاقل في خلاص اللي قروا منهم في اللي قروا. ثم صعوبات من ناحيه انهم ما امضوش عقود بالمره، وثم صعوبات حتى تو في تحديد بدقه، معناها في تحديد بدقه، معناها قروا ما قروش قداش اللي قر الحصيلو. لكن انا من ناحيتي والله باذل جهد حتى في الاتجاه هذا، ان ما نخليهمش كما قلت على الاقل مش مساعده ولا نمن عليهم في حاجه، لا. اما نعرف انا الوضعيه، احنا نعالجوا في وضعيات اخرى، هم جزء من الوضع تو. دونك نبحث على مداخل، ما مش ديما المداخل سهله. راه عندنا اداره ثقيله، عندنا برشا بيروقراطيه، عندنا المشكل المالي تعرفوه قداش ضاغط على كل حد. لكن انا نحاول اما انا في تقديري اللي نحاول فيه انا تو هذا ترقيعي. راه في اعتقادي الحل هو انتدابهم، ومش حتى انتدابهم، راهو احنا عندنا الدفعه الثانيه منهم، راهو وعندنا الدفعه الثالثه، وعندنا لازمنا نقرروا كان حاجتنا بهم باش نطوروا تعليمنا ولا الشعب هذه نسكروها ونحوها من دليل توجيه. دونك خيركم تشوفوا الظرف يحل لك مشكل على. دونك الوضعيات هي سابقه، عندي منها موقفي انا الخاص، لكن مش موقفي الخاص. تو انا عضو حكومه معنا ومكلف ومحمول علي اني نراعي الكراهات هذه كل. هذا لازم بالوضوح نلقوا فيه محل. وانا نقول هاو من المنبر هذا ما عنديش حاجه انا في الدوبل لونجاج الاصدقاء اعضاء الحكومه والاصدقاء النواب يعاونونا في ان نلقوا حل، عاونونا منها. انا ماذا بي تلقى حل هذا. وكما قلت انا نراهم هذا معناها وليدات وبنيات معناها ينجموا يعاونونا في اصلاح التعليم وفي تجويد التعليم. وثم حاجه اخرى بربي، انا على الوضعيات الاجتماعيه كل، راه وزاره التربيه، انا تو مانيش باش نفاوض حكومتي ولا بنولي معارضه. وزاره التربيه راه كي تطلب في بدايه السنه عندها حاجيات حقيقيه. راه وزاره التربيه راه تلميذ، معناها راه لازمات الطاوله، ولازم معلم، ولازم استاذ، ولازم اداري، ولازم دوره مياه، راه حاجيات حقيقيه ما نجمش نتعامل معاها منطق المحاسبات. احنا راه كي نطلبوا في بدايه السنه راه حاجيات حقيقيه، احنا بودنا ننتدبوا، بل محتاجين ننتدبوا. نقولوا بوضوح احنا محتاجين ننتدبوا ما يغطي، ما نقولش كل المطالبات طبعا يستحيل، اما محتاجين ننتدبوا. كان نعطيكم تو في حاجياتنا وهي موجوده عندي، حاجتنا ننتدبوا بضع الالاف. في التعليم الابتدائي مثلا كان مش غلط قرابه 13,000 نحتاج لهم اذا مش اكثر. يعني وزاره التربيه ما عندهاش مشكل من ناحيه مبدئيه، بالعكس. لكن الاكراهات الحافه هي اللي عامله المشكل هذا، سواء مشكل الاجازه التطبيقيه ولا مشكل النواب. على فكره هو مشكل النواب زاد عندنا تعاقدات مع الطرف الاجتماعي النواب في التعليم الابتدائي على اساس ادماجهم على 3 دفعات زاد. هيك راهم المتخلد بالذمه اتفاقات سابقه زاد. كيف في التعليم الثانوي الاداره والوزاره بصدد وضع تصور تنشاوروا فيه مع الطرف الاجتماعي، ربما يكون حتى هو تصور يحل المشكله او يخفف من حدتها. قولكم دقيقتين سيد الوزير. عفوا تفضل. به بسرعه. بالنسبه للتعليم الخاص كلام صحيح، اما التعليم الخاص راه فيما يخص نهايه السنه والامتحانات راه يصح عليه ما يصح على التعليم العام، ثم تعليم خاص وتعليم عام. وزاره التربيه كي تقرر في انهاء السنه ثم الاشكالات الاجتماعيه يتحدث فيها بعض النواب. انا المده الجايه المده القريبه القادمه باش نتقابل مع نقابتهم باش تحدثوا في الموضوع. وطبعا انا نتفهم مشاكلهم وانا اعتبرهم جزء من منظومتنا التعليميه من غير حد شك. نتفهم مشاكلهم واذا ثم حاجه نجموا نتلافوها ونعاونوا فيها انا على ذمتهم. بالنسبه لمدرسه تونس الدوليه، مدرسه تونس الدوليه زاد كيف هو ثم طلب مقدمه وزاره التربيه وقدمت الحكومه التونسيه على اساس تمتيع تلامذه المدرسه هذه بما يتمتع به نظراهم الفرنسيين من اكتوبر 2019 تقدم هذا. الى حد الان ما ثماش اجابه رسميه. انا السيد السفير الفرنسي طالب مقابلتي، طالب زياره مجامله المده اللي فاتت. انا حلت الامر على وزاره الخارجيه لكي يكون الامر ضمن المسارات المعتاده باش تكون في بالها ونسقوا معها. واذا قابلته فاولى الموضوعات اللي باش نطرح عليه موضوع
مدرسة تونس الدولية، وأن طبعا سندافع على مصالح نظرائنا وأبنائنا من غير حد شك، وأن يمتعوا بنفس ما يمتع به الفرنسيين. به مش عارف في بعض هذا على الأقل يسمح لي به الوقت، خاطر يبدو لي استوفيت وقتي. به فقط نحب نختم به أنا. كما قلت نعاود نقول وزارة التربية تستعد لكل السيناريوهات في الجوانب الكل، في الجوانب البيداغوجية والإدارية والمادية وفي الجوانب اللوجستية، في الجوانب الكل قاعدين نستعدوا، ومعناها اللجان معناها تشتغل. ثم تشاور كما قلت مع الطرف الاجتماعي ومع نقابات الاسلاك. احنا وزاره فيها 10 اسلاك تقريبا، تبارك الله، فيها 10 جماعات عامه معنا. نتشاوروا معاهم وهم في الحقيقه يبدون درجه عاليه من التعاون والتفاهم. يقول لك احنا في وضع استثنائي تمر به البلاد كنا بننجحوا مع بعضنا. زاد كيف كما قلت، رغم ان ما نعتبروش التعليم عن بعد والتعليم المتلفز معناها بديل على الدرس الحضوري، لكن على سبيل ابقاء صله المتعلم بالدرس وعلى سبيل الدعم عملنا جهد، الواقع جهد كبير عملوه التقنيين والخبراء والمتفقدين والمعلمين الاساتذه باش حضروا المنصات الرقميه اللي اطلقناها يوم امس، وباش حضروا زاد القناه التربويه اللي اطلقناها اليوم، المفروض تنطلق اليوم 10، واللي نعول لكم في دعمها لكي لا تكون مشروع ظرفي، نحبوها تبقى وتتطور وتولي قناه مختصه في التربيه. أنا قلتها ونختم بها، المحن هذه راهي كما تكشف عورات منظوماتنا، هي فرصة حقيقية للشعوب باش تنجز حوايج تبقى. شكرا.